من شهر تقريبا، وتحديدا في يوم الأربع 8 يونيو اللي فات ده، الجزائر فاجأت الجميع بإعلانها تجميد معاهدة الصداقة وحسن الجوار والتعاون مع إسبانيا. إيه هي المعاهدة دي؟ دي معاهدة كبيرة وشاملة بين البلدين، وقعها سنة 2002 الرئيس الجزائري وقتها عبد العزيز بوتفليقة ورئيس الوزراء الإسباني خوسيه ماريا لوبيز، ونصت على التعاون والتنسيق في كل شيء تقريبا، من السياسة لصفقات الأسلحة ومن التعليم والاقتصاد للتصدي للإرهاب. بعد قرار التجميد على طول، أصدرت السلطات الجزائرية تعليماتها للبنوك بمنع إصدار أي تراخيص للمعاملات المالية بينها وبين إسبانيا. يعني تقريبا الجزائر وقفت التجارة الثنائية بشكل كامل، وده قرار مؤثر جدا، وبالذات لو عرفنا إن إسبانيا حسب بيانات 2020 هي خامس أكبر مصدر للجزائر، وبتصدر بحوالي 2.1 مليار دولار للجزائريين، حديد وصلب ولحوم وبلاستيك وغيرها. وهي ثالث أكبر مستورد من الجزائر، بتستورد بضائع بتقترب من 2.6 مليار دولار تقريبا، ومعظم الواردات دي غاز طبيعي. اسبانيا تقريبا بتاخد نص وارداتها من الغاز من الجزائر، وبالتالي فإجمالي حجم التجارة الثنائية بينهم بيقترب من 5 مليار دولار. نقدر نقول إن العاصفة دي كلها بدأت في مارس اللي فات، لما إسبانيا قررت تغير موقفها السياسي طويل الأمد وتدعم خطة المغرب للحكم الذاتي لإقليم الصحراء. الموقف الإسباني الجديد ده ما عجبش الجزائر طبعا، اللي هي الداعم الرئيسي لجبهة البوليساريو اللي بتطالب بمنح الإقليم حق تقرير المصير بشكل كامل، وبتخوض مواجهات مسلحة ضد السلطات المغربية من سنين طويلة. قبل كده بكام شهر، وتحديدا في نوفمبر 2021، رفضت الجزائر تجديد عقد خط الأنابيب المغربي الأوروبي GME اللي بينقل الغاز لإسبانيا عبر الأراضي المغربية على خلفية التوترات مع الرباط. ووقتها الجزائر أعلنت إنها هتورد الغاز لإسبانيا حصرا عن طريق خط أنابيب ميدغاز اللي بيصل للبلدين مباشرة عبر البحر. هل المشاكل والخلافات وقفت لحد كده؟ لا. جت إسبانيا يوم 27 إبريل وأعلنت نيتها تزويد المغرب بالغاز الطبيعي عن طريق ضخه بشكل عكسي عن طريق خط الأنابيب المغربي الأوروبي. طبعا الجزائر اعترضت بشدة وهددت بوقف تصدير الغاز لإسبانيا تماما، فالإسبان أكدوا فورا إن الغاز اللي هيتضخ للمغرب مش هيكون من الإنتاج الجزائري. وكعادة النوع ده من الأزمات اللي الخلافات السياسية بتلقي فيه بظلالها التقيلة على الاقتصاد، تطورت الأمور بسرعة وصولا للمشهد الحالي اللي بقت فيه إمدادات الغاز الجزائري لإسبانيا وأوروبا كلها من وراها مهددة بشكل خطير. والحقيقة أنه في حين أن الأزمة دي مزعجة جدا لإسبانيا وأوروبا اللي بيعانوا من نقص خطير في إمدادات الطاقة على خلفية الحرب الروسية الأوكرانية، وبالذات أن أوروبا كانت بتأمل أن الغاز الجزائري يكون جزء مهم من حل أزمة النقص ده، فالأزمة برضو لها تبعات مهمة وخطيرة على الجزائر نفسها اللي كانت بتراهن على الاستفادة من الأزمة الحالية لفتح أسواق جديدة للغاز الجزائري في أوروبا وجلب إيرادات مهمة ممكن تساعد البلد في تجاوز أزمتها الاقتصادية. فإيه بقى قصة صادرات الغاز الجزائري لإسبانيا وأوروبا؟ وهل ممكن الجزائر تقطع الغاز فعلا عن إسبانيا وأوروبا؟ وفي المقابل بقى، هل بإمكان الجزائر الاستفادة من الأزمة الروسية وتقديم نفسها كمورد بديل للغاز للقارة العجوز؟ وهل المغرب ممكن تنافسها؟ دي عينة من الأسئلة اللي هندردش فيها مع بعض في حلقة النهاردة. قبل ما أبدأ بس عايز أقول إن 50% من اللي بيتفرجوا علينا مش مشتركين في القناة، علشان كده يا ريت تشترك لو كنت منهم، لأن اشتراكك ده بيساعدنا نستمر ونطور من شغلنا. أنا أشرف إبراهيم، ده المخبر الاقتصادي. الحلقة دي برعاية موقع توصياتي، وهو موقع إخباري بيقدم مقالات تعليمية بمجال الاستثمار بالإضافة لخدمة تقديم توصيات للتداول بشكل مجاني. والموقع كمان بيرشح أفضل 3 شركات تداول في منطقة الخليج العربي وشمال إفريقيا. تقدر تختار المنصة اللي تناسبك على حسب اختيارك، هتلاقوا لينك ليهم في وصف الفيديو في تعليقات فيسبوك. خلونا نبدأ الحكاية من بدري شوية. تقريبا من وقت حصول الجزائر على استقلالها سنة 54 كانت علاقاتها مع مدريد مستقرة وودية في معظم الفترات، وكان الاقتصاد وتحديدا صادرات الغاز المحرك الرئيسي للعلاقات الثنائية دي، وكمان محرك علاقات الجزائر مع أوروبا بشكل عام. الدليل على ده إن فكرة خط الغاز المغربي الأوروبي تم طرحها لأول مرة تقريبا بداية الستينات كخطة لنقل الغاز الجزائري لإسبانيا ومن بعدها لفرنسا وأوروبا كلها، لكن المشروع تعطل لمشاكل في دراسات الجدوى والتمويل قبل ما يعاد إحياؤه من جديد مطلع التسعينات، ويدخل خط الغاز نطاق التشغيل فعليا سنة 1996 بطاقة أولية 8.5 مليار متر مكعب في السنة.
ارتفعت ل 13.5 مليار متر مكعب سنة 2005. غالبا النجاح الكبير اللي فاق التوقعات للمشروع أغرى الجزائر وإسبانيا للدخول في مفاوضات لتوسعة التعاون، بحيث تتحول إسبانيا لمركز للغاز الجزائري في أوروبا كلها زي ما كانت الخطة من البداية. لكن المرة دي فرنسا هي اللي تدخلت وتصدت للطموح ده بعد الضغوط الكبيرة اللي مارستها شركة كهرباء فرنسا إلكتريستي دي فرانس العملاقة، اللي شافت في المشروع تهديد لمصالحها واستثماراتها الضخمة في الطاقة النووية. لكن ده ما منعش الجزائر وإسبانيا من توسيع التعاون الثنائي وإطلاق خط أنابيب مباشر تحت البحر باسم مدغاز سنة 2004 بطاقة 8 مليار متر مكعب قابلة للزيادة حتى 10 مليار متر مكعب. في الوقت ده كان الاهتمام الأوروبي بالغاز الجزائري بدأ يتزايد بشكل ملحوظ، وتحديدا في إيطاليا اللي أنشأت مع الجزائر خط أنابيب ترانزميت تحت البحر بطاقة تقدر حاليا ب 22 مليار متر مكعب سنويا، لكن قدرته الاستيعابية بتصل ل 32 مليار متر مكعب. وبكده يكون عند الجزائر 3 خطوط أنابيب رئيسية بتربطها بأوروبا، خطين مع إسبانيا منها الخط اللي بيمر عبر الأراضي المغربية، وخط ثالث ضخم مع إيطاليا. هنا حد هيسألني سؤال، يعني الجزائر مستعدة تستغنى عن أرباح بمليارات الدولارات والمشاريع المشتركة دي كلها مع أوروبا عن طريق إسبانيا بالأخص علشان خلافات سياسية معاها ومع المغرب؟ الإجابة طبعا لا، مش هتستغنى عن كل ده، مش بالظبط كده، ولكن في هنا نقطتين مهمين. الأولى هي إنه تقدروا تقولوا إن الجزائر كان عندها خطة أو نظرة مختلفة شوية بتعتمد على التنوع، يعني تحويل الجزء الأكبر من صادراتها من الغاز لأوروبا عبر إيطاليا عن طريق خط أنابيب ترانزميد اللي اتكلمنا عنه من شوية. والخطة دي كانت واضحة في الصفقة اللي أبرمتها مع روما في شهر مايو اللي فات لضخ 9 مليار متر مكعب غاز سنويا من خلال خط ترانزميد، بالإضافة ل 22 مليار متر مكعب اللي بتتضخ خلال الخط في الوقت الراهن. وبكده تكون الجزائر عاقبت إسبانيا سياسيا زي ما هي عايزة، وفي نفس الوقت وجهت الغاز عن طريق تاني وهتاخد الإيرادات اللي هي عايزاها برضه. النقطة التانية بقى إن صناع القرار الجزائريين شايفين التوترات الحالية مع إسبانيا سحابة صيف عابرة، كل ما في الأمر إنهم بيمارسوا نوع من الضغوط المؤقتة وبعدها هترجع الأمور لطبيعتها، خاصة إنه مع ظروف الحرب في أوكرانيا إسبانيا بقت محتاجة لكميات ضخمة من الغاز، مش بس لتلبية احتياجاتها لكن كمان لإحياء خطة طموحة للتحول لمركز لتوزيع الغاز لأوروبا كلها. هو موقع بتتنافس إسبانيا عليه حاليا مع إيطاليا وعدد من الدول. الخطة دي كشفت عنها مدريد بالتزامن مع بداية الغزو الروسي لأوكرانيا في 24 فبراير اللي فات، لما دعت أوروبا لإحياء مشروع خط أنابيب الغاز ميدكات لنقل الغاز الجزائري من إسبانيا لفرنسا للمساعدة في الاستغناء عن الغاز الروسي. وأبدى الإسبان رغبتهم في تمويل الاتحاد الأوروبي للمشروع على اعتبار أن إسبانيا عندها 6 محطات لإعادة تحويل الغاز الطبيعي المسال لغاز طبيعي، وبتوفر 35% من سعة التخزين في كل الاتحاد. من كام سنة كان ممكن اعتبار المشروع ده غير مجدي اقتصاديا في ظل تواجد الغاز الروسي الرخيص، لكن حاليا ومع سعي أوروبا لفصل نفسها عن الطاقة الروسية أصبح المشروع أحد الخيارات الجدية المطروحة قدام الاتحاد الأوروبي. وهنا نيجي لسؤالين مهمين، هل بإمكان الجزائر فعلا إنها تلعب دور المورد البديل للغاز الطبيعي لأوروبا وبالتالي تعوض النقص في الغاز الروسي؟ ويا ترى إيه اللي محتاجاه علشان تقدر تقوم بالدور ده؟ نظريا خلونا نقول إن الجزائر عندها إمكانات ضخمة جدا في مجال الغاز، بنتكلم في حوالي 2.4 تريليون متر مكعب من احتياطيات الغاز الطبيعي المؤكدة، ومن 20 ل 25 تريليون متر مكعب من احتياطيات الغاز غير التقليدي اللي بيسمى بالغاز الصخري. القدرات الضخمة دي بتخلي الجزائر في المركز 11 عالميا في قائمة الدول صاحبة الاحتياطيات التقليدية، وفي المركز الثالث في احتياطيات الغاز الصخري بعد الصين والأرجنتين، ده زائد امتلاكها لمحطتين كبار لتسييل الغاز ونقله عن طريق الشاحنات في البحر، وده عنصر مهم جدا لأن محطات تسييل الغاز بتتكلف مليارات الدولارات. المشكلة هنا إن الاحتياطيات لوحدها لا تعني قدرة الجزائر على ضخ الغاز والتصدير مباشرة. يعني لو اتكلمنا بالأرقام هنعرف إن الجزائر بتنتج من 90 ل 100 مليار متر مكعب سنويا، تقريبا نص الكمية دي أو أقل من النص بشوية بيستهلك محليا، والنص التاني بيتم تصديره، ومعظمه بيروح بالفعل لأوروبا وبيغطي ما بين 8 ل 10% من احتياجات السوق الأوروبية. الأرقام بتقول لنا برضو إن الجزائر صدرت أكتر من 55 مليار متر مكعب من الغاز لأوروبا في 2021 مقارنة بحوالي 38 مليار متر مكعب في 2020. والأرقام دي رغم إنها ضخمة إلا إنها تتضاءل قدام أرقام روسيا
اللي زودت أوروبا السنة اللي فاتت ب 155 مليار متر مكعب من الغاز، يعني 40% تقريبا من احتياجات السوق الأوروبي. طب يعني إيه الكلام ده؟ يعني ببساطة قدرات الجزائر على زيادة الإنتاج سريعا لتلبية الاحتياجات الكبيرة جدا للسوق الأوروبية حاليا تظل محدودة. شركة ستاندرد اند بورز جلوبال كوموديتي انسايتس المتخصصة في أبحاث السوق بتقول إن الجزائر مش هتقدر توفر أكتر من 7 مليار متر مكعب بشكل فوري زيادة عن الكمية اللي بتضخها لأوروبا بالفعل في الوقت الحالي. ورغم اختلاف التقديرات حوالين الكمية اللي ممكن تضخها الجزائر بشكل فوري كزيادة، إلا إن في اتفاق عام إنها أقل بكتير من طموحات الطرفين. فإيه اللي محتاجاه الجزائر بقى علشان تقدر تستفيد من الفرصة دي؟ في الحقيقة المشكلة الرئيسية كما هو الحال في معظم الدول النامية هو النقص طويل الأمد للاستثمارات في تطوير الحقول والبنية التحتية اللي محتاجة مبالغ ضخمة لتطويرها بهدف زيادة الإنتاج، وده بدوره بيتطلب معالجة القيود التشريعية والتنظيمية اللي بتحد من تدفق الاستثمارات في قطاع الطاقة. وده أمر لو حاولت الجزائر تعالجه بالفعل من خلال قانون الهيدروكربون الأخير اللي تم تبنيه سنة 2020 وإقرار حزمة استثمارية جديدة بقيمة 40 مليار دولار لمدة 4 سنوات بتركز على استكشاف وإنتاج النفط والغاز. لو رحنا بقى للغاز الصخري هنلاقي إن مسألة الاستثمارات في البنية التحتية ومعالجة التشريعات دي بقت أكثر إلحاح. الغاز الصخري من اسمه هو الغاز المحبوس بين طبقات الصخور في الأرض، واستخراجه بيتطلب إن الدول والشركات تستثمر في تكنولوجيا مكلفة شوية اسمها التكسير الهيدروليكي، ومعناها باختصار تكسير الطبقات الأرضية باستخدام قوة المياه بهدف تحرير مصادر الطاقة المحبوسة داخلها. التقنية دي كمان بتنطوي على مخاطر بيئية، وسبق وإن الجزائر شافت احتجاجات محلية في الجنوب سنة 2015 عقب إعلان الرئيس الأسبق بوتفليقة بداية عمليات استكشاف الغاز الصخري بسبب المخاوف من الأخطار البيئية المترتبة عليها، خاصة تلويث المياه الجوفية. المشكلة التانية بقى هي إن احتياجات الطاقة المحلية في البلاد بتزيد بوتيرة سريعة جدا. شركة أوكسفورد إنرجي المرموقة المتخصصة في أبحاث الطاقة بتقول إنه ما بين 2013 و2018 زاد الاستخدام المحلي للغاز في الجزائر بحوالي 10%، ومن المتوقع إن نسبة الزيادة دي توصل ل 50% بحلول سنة 2028. وده معناه بالتبعية إن البلد محتاجة تزود إنتاجها بشكل واسع علشان تغطي الطلب المحلي وتلبي طموحاتها التصديرية في الوقت نفسه، أو تستثمر بكثافة في مصادر بديلة للطاقة زي الطاقة المتجددة محليا بهدف تحرير الغاز وإنه يبقى لأغراض التصدير. الحقيقة احنا ممكن نتكلم كتير في مسألة التحديات دي، لكن خلونا هنا نشير لنقطة ثالثة أخيرة، هي إنه كالمعتاد مع أي فرصة استثمارية جذابة فالأمر لا يخلو من منافسين في سوق الغاز المسال زي الولايات المتحدة وقطر واستراليا، والأهم منافسين في المنطقة عندهم طموحات للعب دور محطة التوريد البديلة لأوروبا. على رأس قائمة المنافسين دول بتيجي المغرب نفسها، اللي على الرغم من كونها مش قوة كبيرة في صناعة الغاز إلا إن عندها الرغبة في الاستفادة من موقعها الجغرافي المميز ولعب دور المحطة الأولى لتوصيل الغاز من دول غرب إفريقيا لأوروبا، وهي حاليا بتتحرك لتحقيق الهدف ده بخطوات ملموسة. يعني في شهر إبريل اللي فات ده أعلنت شركة وورلي بارسونز الأسترالية توقيع عقد مع المغرب ونيجيريا لإجراء الدراسات الفنية لخط أنابيب غاز يربط بينهم. وفي 3 يونيو السلطات النيجيرية ادت شركة البترول الوطنية NNPC الضوء الأخضر لتنفيذ صفقة مد خط أنابيب الغاز لإسبانيا عبر المغرب. ووفقا للخطة الموضوعة دي من المفترض أن الأنبوب هيمتد بطول 5660 كيلومتر ويمر من نيجيريا لبنين وتوجو وغانا وساحل العاج وليبيريا وسيراليون وغينيا بيساو وجامبيا والسنغال وموريتانيا، ومنهم لمدينة طنجة المغربية ثم لقادش في إسبانيا. طبعا ده مشروع كبير وطموح جدا وبتواجهه تحديات كبيرة بالنظر للمسافات الكبيرة اللي هتقطعها خطوط الأنابيب والاتفاقيات المعقدة مع دول العبور والاستثمارات الكبيرة المطلوبة وكمان المخاطر الأمنية الكبيرة في المناطق دي. لكن الشاهد من الأمر إن المغرب أخذت خطوة علشان تنافس الجزائر اللي سبق وطرحت مشروع مماثل لنقل الغاز النيجيري والإفريقي بشكل عام لأوروبا. ومش كده بس، المغرب كمان نجحت في جلب موافقة إسبانيا وأوروبا على المشروع، مستغلة مخاوف الطرف الأوروبي من عدم استمرار تدفق الغاز الجزائري واحتمال انقطاعه بسبب الخلافات السياسية. المخاوف دي كانت بدأت تدفع إسبانيا بالفعل لتقليص اعتمادها على الغاز الجزائري في الشهور الأخيرة، لدرجة أن حصة الجزائر في واردات الغاز الإسبانية
انخفضت ل 22% في الربع الأول من السنة دي مقارنة ب 45% في نفس الربع من السنة اللي فاتت. الفارق ده إسبانيا جابته من موردي الغاز المسال وأبرزهم الولايات المتحدة، رغم إنها اضطرت تدفع 50% زيادة تقريباً فوق الأسعار اللي بتدفعها مقابل الغاز الجزائري. ولو اتكلمنا بلغة الأرقام برضو هنكتشف إن الإمدادات الأمريكية شكلت 31% من استهلاك الغاز في إسبانيا في إبريل اللي فات 2022، بزيادة 250% عن شهر إبريل 2021. ويمكن يكون السبب الأخير ده تحديداً من ضمن الأسباب اللي دفعت الجزائر لتخفيف نبرة خطابها ضد إسبانيا بعد يومين بس من تجميد معاهدة الصداقة والتعاون والتأكيد على التزامها بتوريد الغاز بعد ما مدريد هددت باللجوء للتحكيم الدولي في حال أخلت شركة سوناتراك الجزائرية بالتزاماتها بموجب العقد بين الطرفين، واللي هينتهي سنة 2032. وده يبين لنا أن المصالح الاقتصادية لها الكلمة العليا في نهاية المطاف، وتحتفظ الجزائر بموقعها كأحد أهم الخيارات البديلة لتزويد أوروبا بالطاقة بدلا من روسيا، حتى لو كان ده على مدى زمني بعيد نسبيا وفي المستقبل. لحد هنا أنا خلصت كلامي، وكالعادة عندي سؤال لحضراتكم: هل شايفين إن الجزائر تقدر تطور بنيتها التحتية وإنتاجها بسرعة خلال الفترة الجاية بحيث تلعب دور محوري في سد العجز في الغاز عند أوروبا، ولا القيود الاستثمارية والتنظيمية هتخلي العملية تسير أبطأ من المطلوب؟ وهل المغرب هتقدر تنافس الجزائر على مكانتها كمحطة نقل الغاز الإفريقية الأهم؟ هتابع كل آرائكم في التعليقات، ويا ريت في النهاية لو عجبتكم الحلقة تعملوا لايك وشير للفيديو، وأهم حاجة تحكوا لأصحابكم وحبايبكم عننا يمكن يستفيدوا. ما تنسوش تشتركوا في القناة زي ما اتفقنا. سلام.